ماما، تعملي ايه؟ ايه؟ تعملي ايه؟ بعمل ايه؟ انت شايفه ايه يعني؟ طب طالما انت قاعده فاضيه بقى اعملي ايه البنطلون ده؟ بس انا مش قاعده فاضيه، انا ما قلتلكيش قاعده فاضيه، انا بقول لك زي ما انت شايفه. طب ما هتضايقيه بس عشان اعملي اضايق حاجه تاني. ايه؟ هتضايقيه بس. انت عارفه الساعه كام يا حبيبتي؟ هي وقفت عليه اصلا؟ ما هو عايز يتضايق. طب يعني مفيش بنطلون هتلبسيه يلا هو مثلا؟ هو عايز البسه. هتلبسيه وقفت عليه يعني؟ خلاص. هاتي يا حبيبتي، هاتي شويه كده هقوم اعملهولك. طب طالما تفتحي المكنه بقى اعملي ده كمان معايا. مين؟ اعملي ده كمان معايا. وانا اديك صباعي تاكل الدراع يا بنتي؟ مش للدرجه دي يعني. هعمل ايه؟ اعملي ده كمان معايا. ليه انت تلبسي اتنين فوق بعض؟ لا، ما هو ده كمان عايز يتعمل. طالما تفتحي المكنه اعمليهم هما هتلبسي الاتنين. انهي فيهم؟ هو واحد. طب ماشي خلاص، هعمل لك واحد. ما اعملي طالما تفتحي المكنه. يا سلام، هو استغلال وخلاص؟ طالما حاجه ببلاش خلاص هتتعمل؟ ده ايه ده؟ اوعي كده يا حبيبتي. مين هيحاسب بقى ان شاء الله؟ مين؟ مين يعني مين هيحاسب؟ انت هتعمليهم. يعني انا هعملهم وانا اللي هشربهم في الاخر ولا ايه؟ مش فاهمه. هريحوس. المكنه دي انا هبيعها خرده عشان كله يرتاح. ماشي. عشان تعرفوا ان دايما الام شمعة تحترق للاخرين. هسيب الفشار اي نعم فاضل فيه حبه صغيرين عشان اعمل لها البناطيل بتاعتها اللي هي عايزاها. وبالمره هقول لكم بقى ايه معلومه كده على الماشي. لما نيجي نشتغل في البناطيل الجينز بالذات، ما ينفعش البناطيل الجينز نشتغل بيها زي ما هنشتغل في القماشه القطن. بمعنى ان الابره بتاعت الجينز تختلف عن الابر بتاعت القماشه القطن او الحرير او الفسكوز او اي يعني خامه طريه شويه. الجينز لازم نجيب ابره اللي هي السميكه دي. بصوا، انا مش عارفه هي كده باينه ولا لا، بس هي سميكه عريضه قوي. شايفين؟ شايفين عامله ازاي؟ اهي كده عريضه اهي. شايفين؟ اهي. هنفك بقى الابره اللي انا مركباها دي، مش هرميها لان انا اصلا كده كده كنت لسه مغيراها. بصوا اوريكم الفرق بقى من دي ودي. بصوا الابره دي والابره دي، السن ده رفيع والسن ده غليظ ازاي. فده اللي هشتغل بيه الجنس، ده اللي هيستحمل. مش كل شويه الاقي الابره بتاعتي تتكسر. فانا هشيل الابره دي كده على جنب عشان مش هرميها، هشغلها تاني وابدا اركب الابره بتاعتي اهي. واقول بسم الله والضم المكنه واقول لكم انا هعمل ايه بالظبط. طبعا انا عايزه اقول لكم ان البلاطيل دي انا ضيقتها كذا مره، تتخن تفكها تخسي تقول لي اعملي البنسه تاني. فتعالوا هوريكم بقى. هنا في بنسه معموله وفي بنسه مفكوكه، فاحنا هنعمل ايه البنسه المفكوكه. بص احنا هنعمل بنسه على ما فيش من ورا، مش هنعمل من الجناب، هنعمل بنسه على ما فيش من ورا. بص هنجيب كده بتاع سنتي، هي سنتي، هي سنتي بالظبط. احط الاتنين كده على بعض اهي واطلع على ما فيش لغايه هنا اهو. شايفين؟ هاجي كده اقول بسم الله اهو، وابدا ايه امشي بالراحه. بالذات يا جماعه في الكمر بتاع البنطلون الجينز ده امشي بالراحه في التخانات حتى، واجي كده اعمل فورماتوره بالراحه. ولما اجي اطلع في الحته دي اللي هي التخينه دي قوي دي، امشي كده بالراحه وازقها كده للمكنه. ولما احس ان الابره هتقف امشي بالطاره كده. بصوا كده كده اهو. شايفين؟ بساعد ايه عشان الابره بتاعتي ما تتكسرش. كده كده لغايه ما ايه اطلع على ما فيش واعمل الفرماتور اهي. بصوا اهي. خلي بالكم البنسه اللي هي بتاعت الحجر من الوسط من ورا دي جميله جدا، لانها ايه اللي عايز بس ايه يضيق الوسط من فوق ما يجيش جنب البنطلون من الجنب اهي. بصوا تبقى حلوه جدا. ده كده خلصنا منه. هنيجي في التاني بقى اللي هي ايه الجنب. الجنب واطلع على ما فيش. بصوا الجنب واطلع على ما فيش. اول حاجه هنا في الجيب اللي هنا ده وفي ال الكبسوله دي، فانا هخلي بالي وانا شغاله عشان خاطر الابره بتاعتي ما تتكسرش. اول حاجه كده انا هشوف انا هضيق قد ايه
برضو بتاع سنتي ونص. هبدأ بقى ايه اعدل معايا كده البنطلون زي ما انتوا شايفين اهو كده، واجي هنا طبعا في لوكسايه هنا، بصوا في لوكسايه رخمه كده ظاهره، فانا ايه هحاول اعدل كده وابعد بعيد عن اللوكسه عشان التخانه دي مش هتمشي قوي في المكنه. واقول بسم الله وابدا كده كده، بصوا ماشيه بالعافيه. هعمل فرماتوره برضو بالراحه كده وارجع كده امشي وابدا ايه. عايزه اقول لكم البنطلون ده الكمر بتاعه يعني غليظ عن الكمر التاني. بسم الله كده اهو. وخلي بالي ان انا ايه بعيد عن الكبسوله، شايفين الكبسوله اهي بعيده عن الكبسوله. بسم الله كده. عايزه اقول لكم انا بخاف قوي من الابر دي تتكسر وتيجي في وش الواحد، ربنا يسترها. بصوا كده على ما فيش بقى اهو كده، واطلع على ايه على ما فيش، بس كده الحمد لله اهي. بصوا تعالوا كده الاسود بتاعها هو اللي هيبان اهو من هنا اهو، وطلعت ايه على ما فيش اهي، شايفين؟ سهله جدا ما فيهاش اي حاجه، بس عايزه ايه تسايسي وانت شغاله عشان الابره ايه ما تتكسرش. يلا بقى ما تنسوش تدعوا لي دعوه حلوه، وادعوا لابله مريم ان هي ايه خليتكم ايه شفتوا البنطلون جينز وهو بيتضيق، والابره الفرق بين الابره دي والفرق بين الابره دي. سلام.